طلاب الأعزاء، مرحبا بحضراتكم في المحاضرة الثالثة لنا أونلاين. Our lecture today is about Chapter 2, Methodology and Crime Study. We will study victimization surveys. Victimization surveys. This method consists of asking people about how often they were victim of crimes and for which type of crime. Apparently, the first effort to measure crime by surveying members of households was carried out in 1720 in Denmark. Victimization surveys المقصود بها استطلاع رأي المجني عليهم. هذه الطريقة هي إحدى طرق دراسة الجريمة وإحدى الأساليب المستخدمة في دراسة علم الإجرام. هذه الطريقة تتضمن سؤال الناس asking people، سؤال بعض الأشخاص عن مدى وقوعهم ضحية لارتكاب جريمة، أو بمعنى آخر الريسيرشر الباحث بيسأل الأشخاص هل كنت مجني عليك من قبل؟ بعد كده بيوجه له سؤال تاني، أي جريمة ارتكبت في حقك؟ بحسب الظاهر apparently the first effort to measure crime by surveying members، أول مرة يتم فيها استخدام ال victimization survey استطلاع رأي المجني عليه هي محاولة تمت في الدنمارك في سنة 1720، وكانت تمت على الهاوسهولدز اللي هم ربات البيوت. The dark figure in victimization surveys. Meaning of dark figure. يعني إيه المقصود بالdark figure؟ dark figure يعني الرقم المظلم. يعني إيه الرقم المظلم؟ على الرغم من أن victimization surveys استطلاع رأي المجني عليه هي إحدى الطرق المستخدمة في crime study دراسة الجريمة، إلا أن هذه الطريقة أيضا تتضمن رقم مظلم، أي أن الرقم الناتج عن استطلاع رأي المجني عليه ليس بالدقة الكافية. Victimization surveys have uncovered a substantial dark figure, the number of crimes that actually occur but aren't recorded by the police. استطلاع رأي المجني عليه عنده uncovered substantial dark figure، يعني عنده رقم، هناك رقم أو أعداد ارتكبت من الجرائم ولكن لم يتم الإبلاغ عنها في أقسام البوليس. The number of crime that actually occur، في هناك عدد من الجرائم ارتكبت but aren't recorded by the police، ولكن لم يتم تسجيلها من قبل البوليس. The dark figure exists for many reasons, especially the failure of victims to report crimes and the failure of the police to record all reported crimes. أيضا من أسباب الدارك فيجر أو الرقم المظلم هو أن هناك أسباب خاصة تتعلق بعدم الإبلاغ عن بعض الجرائم. يعني على سبيل المثال ممكن شخص بيكون محل لجريمة سرقة ولا يقوم بإبلاغ البوليس ولا يقوم بعمل محضر في قسم الشرطة، لأن المبلغ الذي تم سرقته منه هو مبلغ بسيط، يعني 50 جنيه 100 جنيه، فهو الشخص بيقدر المجني عليه بيقدر أن هذا المبلغ هو مبلغ بسيط فلا يقوم بالإبلاغ عنه في قسم الشرطة. And the failure of the police to record all reported crimes. أيضا البوليس في بعض الأحيان لا يقوم بتسجيل كل الجرائم التي تم الإبلاغ عنها. Reasons for dark figure. أما عن أسباب الرقم المظلم في victimization surveys. Number one, victims aren't as likely to report less serious crimes. المجني عليهم في بعض الأحيان ممكن يعني تكون الجريمة المرتكبة جريمة بسيطة وبالتالي لا يقوم بالإبلاغ عنها. Number two, some victims aren't willing to report crimes to the authorities for many reasons. Sometimes because they think that the police wouldn't be able to uncover the crime or to arrest the offenders. البعض المجني عليهم ليس لديهم الرغبة في الإبلاغ عن الجريمة للسلطات لعدة أسباب ترجع إلى أولاً
يعني ممكن يكون المجني عليه بيفكر أن البوليس لن يتوصل إلى الكشف عن هذه الجريمة. The police wouldn't be able to uncover the crime. غير قادر على الكشف عن الجريمة أو عن الأوفندر مرتكب هذه الجريمة. Methodological problems with victimization. مشاكل منهجية البحث فيما يتعلق بالvictimization surveys، استطلاع رأي المجني عليه. Victimization surveys are subject to several methodological problems. طريقة استطلاع رأي المجني عليه كإحدى طرق دراسة الجريمة أو الطرق المستخدمة في دراسة علم الإجرام بيوجد أو بتعاني من مشكلة من ناحية منهجية البحث. هذه المشكلات تتمثل في التالي. Number one problem is the issue of validity. أول مشكلة بتواجه منهجية البحث المتعلقة باستطلاع رأي المجني عليه هي المتعلقة بموضوع validity يعني السلامة. Or how will the surveys actually measure the amount of crime in a society? Forgetting can lead to underestimation of the amount of crime that has actually occurred, and it makes it difficult for subjects to tell interviewers exactly when they were victimized. المشكلة الأولى المتعلقة بمنهجية البحث في استطلاع رأي المجني عليه هي التي تتعلق بمدى سلامة هذه الطريقة. لماذا؟ لأن استطلاع رأي المجني عليه اللي هو بيقيس measure يعني يقيس the amount of crime، بيقيس لنا عدد الجرائم اللي حدثت بالفعل في المجتمع. نجد أنه أحيانا الforgetting يبقى underline تحت كلمة forgetting حط خط. الforgetting النسيان can lead to underestimation of the amount of crime. ممكن شخص كان تعرض لجريمة أو كان مجني عليه في جريمة ولكن نسي، يعني مثلا محفظته اتسرقت بره لكن بس مرة من زمان، فوانت بتسأله انت كريسيرشر كباحث وانت بتسأل الفيكتيم المجني عليه ممكن ينسى ان هو حصلت له جريمة سرقة. فإذا الفورجيتنج ممكن يؤدي إلى underestimation يعني المقصود بها التقليل من الأعداد the amount of crime، تقليل أعداد مقدار أو عدد الجرائم التي ارتكبت that has actually occurred التي حدثت بالفعل. And it makes it difficult for subjects to tell interviewers exactly when they were victimized. أيضا بيبقى فيه صعوبة كمان متعلقة بأن الانترفيورز اللي هم بيتم سؤالهم اللي هم اللي بتقدم لهم استطلاع رأي المجني عليه بيكونوا يعني مش قادرين يتذكروا بعض الوقائع التي حدثت لهم. Respondents may also refuse to tell interviewers about crimes for reasons similar to those that keep them from calling the police. The stigma of being victimized, unwillingness to confide in a stranger, and reluctance to take the time to give details of the crime. من مشاكل منهجية البحث المتعلقة بطريقة استطلاع رأي المجني عليه الريسبوندنتس هنا المقصود بيهم الفيكتيمز اللي هم المجني عليهم اللي بتقدم لهم السيرفي استطلاع الرأي. الريسبوندنتس هنا اللي بيجاوب على الأسئلة اللي هو الفيكتيم may also refuse to tell interviewers. أيضا ممكن يرفض إنه يجاوب على الانترفيورز اللي هو الريسيرشر اللي هو الباحث اللي بيقدم السيرفي للفيكتيم. بيرفض إنه يبين له الجرائم التي ارتكبت أو كان ضحيتها. بيرجع ذلك لنفس السبب الذي جعل هذا الفيكتيم أو المجني عليه يمتنع عن عمل محضر في اسم الشرطة بالجريمة. The stigma of being victimized. وصمة العار إنه يبقى مجني عليه. يعني إيه؟ يعني شاب شخص اعتدى عليه بالضرب ضرب
فهذا الشاب أخذها على نفسه بأن هذا الأمر لو قام بعمل محضر في اسم الشرطة أن شخص اعتدى عليه بالضرب فسيكون هنا محل يعني بالنسبة له شافها أنها وصمة عار. فبالتالي unwillingness كان عنده طبعا عدم الرغبة في انه يعمل محضر في اسم الشرطة اللي هو calling the police، انه يعمل محضر. ايضا نفس السبب اللي بيخليه to confide in a stranger، انه يثق في غريب، لانه الانترفيور الشخص اللي هو الباحث او اللي هو بيطرح التساؤلات على المجني عليه هو شخص غريب، فبالتالي هذا المجني عليه لن يثق فيه ولن يعطيه التفاصيل الجريمة التي ارتكبت في حقه. and reluctance to take the time، أيضا التردد في إنه يعطي details of crime. يعني ممكن فتاة على سبيل المثال كانت ضحية أو كانت عرضة لجريمة تحرش، فبالتالي لو عملنا استطلاع رأي وسألنا هذه الفتاة هل كنت مجني عليك من قبل في جريمة تحرش، ستجيب يعني تعتبرها أنها يعني استجمة، يعني وصمة عار، فبالنسبة لها هتقول لا، ولن تعطي أي تفاصيل تتعلق بالجريمة. Another problem is that victimization surveys can overestimate يعني المبالغة. يبقى احنا خدنا مصطلح تاني اسمه underestimation، يعني التقليل من أهمية. هنا ال overestimate يعني المبالغة، دي الأوبوزيت بتاعتها. Another problem is that victimization surveys، مشكلة أخرى من مشاكل منهجية البحث المتعلقة باستطلاع رأي المجني عليهم can overestimate the amount of crime. على العكس من ذلك ممكن في استطلاع رأي المجني عليهم النتيجة تطلع فيها overestimate. يعني ايه overestimate؟ يعني مبالغة في the amount of crime، في عدد الجرائم that occurs التي ارتكبت بالفعل. Respondents might incorrectly interpret some experiences such as the loss of wallet and report them as crimes. Overestimation of crime rates. الريسبوندنتس اللي بيجاوبوا على السيرفي المجني عليهم، اللي بيجاوبوا على استطلاع الرأي، ممكن يفسروا بعض التجارب interpret some experiences، ممكن بعض التجارب اللي حصلت معاهم يفسروها على إنها جريمة على الرغم إنها مش جريمة. such as مثال عندنا واحد lose of a wallet يعني محفظة، فقد المحفظة بتاعته، وقعت، فيروح يعمل ريبورت يبلغ عن هذه الواقعة ويقول إنه المحفظة بتاعته تمت سرقتها. فهنا في عندنا overestimation، في عندنا هنا مبالغة of crime rates، مبالغة في عدد الجرائم التي ارتكبت. We finished our lecture and goodbye.